هذه اطول نخله في مراكش، واللي كنت غرستها بيديا في 1990. انتم لاحظوا معايا، لاحظوا معايا، لاحظوا معايا، لاحظوا معايا، لاحظوا معايا. هذه كنت نقرا في troisième année في la fac، ودابا الحمد لله خدمنا وبقى ليا التقاعد عامين، وها هي دابا هاد النخله. شوفوا سبحان الله العظيم، راه اطول نخله في مراكش هي اللي كاينه هنايا، كاينه في المسيرة الثانيه. واللي بغى يجي يزور هاد النخلة ويشوفها ويشوف حقيقة الكلام ديالنا، كاينه في المسيرة الثانية، حرف باء حدا الرقم 706. ها هي. شو تتلاحظوا معايا الاخوان بانه هاد النخلة راه فات الدار. ها هو السقف تاع الدار الا تلاحظوه، ها هو يعني فاتو وراه باقا تتزاد. تتلاحظوا الفوق ديالها باقي خضر. اذا اللي بغى يجي يزور هاد الدخلة، راه كيما قلت لكم العنوان اللي ذكرت لكم، يجي يشوف هاد الدخلة ويشوف سبحان الله العظيم اللي باقي في الزيادة وباقى في النمو وباقى تطول سبحان الله العظيم. يا الله تبارك الله عليكم اخواني، وشكرا على التفاعل مسبقا.